السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في حلقة جديدة اللي غنديرو فيها لانستالاسيون ديال ويندوز 7 في الماك. غنديرو لانستالاسيون ديال الويندوز في الماك. ما نطولش عليكم، يلا نبداو. بسم الله. اليوم غنبداو لانستالاسيون. اول حاجة كما كتعرفوا نشعلو الماك، نوركو لا توش الت كما درنا في الفيديوهات الاخرين. كتورك على لا توش الت، كتسيليكسيوني السيستم اللي غنديرو هو الاول. اول حاجة نبداو بها هو نفورماتيو الويندوز ديال الماك. هادشي الا درتي ديسك ديال جديد تحاول تفورماتي السيستم ديال الماك، عاد دير سيستم ويندوز اكس بي. ولا ديجا عندك انت السيستم ديال الماك ما كاينلاش دير هاد لي زيتاب ديال الانستالاسيون ديال الويندوز ديال الماك. هاد لي زيتاب كيصلحوا غير اللي دار ديسك ديال جديد. بحال دابا بدل الديسك ديور من الاش دي دي، دار الاس اس دي، ولا دار شي ديسك ديور يكون اخر. هنا كتحتاج ضروري تانستالي الماك هو الاول، السيستم ديال الماك، عاد تتبعو السيستم ديال الويندوز. هنا كما كتعرفوا في لي زيتاب اللي درناهم في الفيديوهات الاخرين راه نفس لي زيتاب. هنا غنفورماتيو الديسك ديور اللي عندنا، كنديرو بارتيسيون وحده، ولا تقدر ديرو دو بارتيسيون، ولكن من الاحسن ديرو بارتيسيون وحده، حيت بارتيسيون اخرى ديال الويندوز ما غدار حتى تسالي لانستالاسيون ديال السيستم ديال الماك. ما كاينلاش دير دو بارتيسيون دابا، خلي بارتيسيون وحده، حيت ملي تبدا تانستالي الويندوز يعطيك واحد لوبسيون باش تعزل شحال بغيتي تكون في البارتيسيون ديال الويندوز، شحال بغيتي يكون فيها. هنا هاد لي زيتاب اللي كتبت دابا راه ديجا درتهم في الفيديو الاخر اللي داز، راه شي حاجه سهله. انا حاولت ندوزهم بالزربه، المهم حاولت ندوزهم باش تشوفوهم لي زيتاب من الاول حتى الاخر كيفاش كيداروا. هنا فورماتي الديسك ديال اللي كان عندي، رجعته بارتيسيون وحده. كما كتشوفوا كنمشيو لجيستيون دي ديسك. ديما اول حاجه كنبداو بها هي لي جيستيون دي ديسك، كنديرو بارتيسيون وحده وكنفورماتيو. كتحاول غونومي الديسك ديالك، دير فيه سيستم، كتب فيه ابل ولا كتب فيه اي حاجه باش تعقل عليه، باش ملي تبغي تانستالي تعرف الديسك اللي تانستالي فيه. كدير ابليكي بارتيسيوني. هنا غتسنى على ما يدوز الفورماطاج. انا حاولت نزرب الفيديو باش ما تجيكمش قضيه طويله، حيت هاد لي زوبسيون ساهلين، خصك ديرهم مره جوج ثلاثه غيولي يبانلك شي حاجه ساهله. كما شفتوا هنا راه ساليت فورماتي الديسك. كنسدو لا فونيتر وكنديرو سويفون، كنمشيو نقلبو على الديسك ديال اللي غونومين درنا فيه السميه. ها هو هذا. غدير سويفون. هنا غتبقى تسنى البيسي تيدوز لانستالاسيون كومبلي. ضروري تبقى تسنى حتى على حساب البيسي كيشد شويه الوقت. وديما ملي تبغي تفورماطي حاول ديما تكون مبرونشي شارجور في البيسي، ديما برونشي شارجور في البيسي. بالنسبه للدراري اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه في الماك يحاول يكتبها ليا لتحت في الكومونتير، راه كنجاوب على كاع لي كومونتير، كنقرا كلشي باش كنشوف شنو هما الفيديوهات اللي باغيين الدراري نديرهم جداد. على حساب بنادم داكشي اللي ما فهمش في هاد الدومين هذا ديال الانفورماتيك ديال لي بيسي وديال الانستالاسيون، اللي ما فهمش شي حاجه يحاول يكتبها ليا نحاول نديرها في الفيديوهات الجايين. انا راه كندير الفيديوهات على حساب بنادم باش كيقول لي دير، حيت لا جيت ندير داكشي اللي عارف انا ما غنساليش. غنحاول ندير داكشي اللي باغيين تستافدوا منه نتوما من الاولين، عاد موراها نحاول ندير لكم فيديوهات ديالي من الاختصاص ديالي اللي تنفعوا بهم. كما شفتوا هنا راه قرب يسالي لانستالاسيون. غير ديماري البيسي اوتوماتيكمون، غير ديماري راسو وغيكمل لي زيتاب اللي بقاو. غتبقاو لينا لهادوك لي زيتاب ديال تدخل اللوغين والمود باس، تكري سيسيون. هنا كدير لا لونغ، دير اكسبتي، كتكري سيسيون، دير مود باس اللي بغيتي سويفون. هنا
السيستم سالات لانستالاسيون ديال السيستم ديال الماك. هنا ليطاب الاولى سالات. دابا خاصنا ليطاب الثانيه. ليطاب الثانيه غتشوفوها معايا دابا. انا كنمشي كنأكتيفي لا سوري باش كنأكتيفي هاداك الكليك حيت كنخدم بها بزاف. اول حاجه هنا خاصنا نديرو الويفي. ضروري ما تدخل الويفي. دخل الويفي هو الاول. الويفي اللي عندك في الدار يكون فيه الكود ولا ما يكونش على حسب الويفي اللي عندك. الا ما كانش عندك الويفي تقدر تبارطاجي الويفي اللي عندك في التليفون ديال التليفون حتى هو خدام، حيت خاصنا غنتيليشارجيو واحد لي فيشي من السيرفر ديال ابل. ضروري خصنا نتيليشارجيو واحد لي فيشي اللي فيهم لي درايفر ديال الماك اللي يقدر يتانستالاو في الويندوز. هنا في هاد الحلقه غنديرو لانستالاسيون ديال ويندوز 7 ماشي ديال ويندوز 10. ويندوز 10 نحاول نديرها لكم بوحدها. هنا بالنسبه هاد لي بيسي اللي كيخدم فيهم ويندوز 7 على حسب الماتريال اللي كيكون فيهم خاص يكون عندك ضروري يكون فيه البيسي ليكتور. بيسي خاص يكون فيه ليكتور انترن، ولا كان عندك شي ليكتور اكسترن يكون ديال الماك مزيانه. هنا كيما شفتوا كتبين لنا تيليشارجي لي درايفر، وكاينه الثانيه هي انستالي ويندوز. هنا غتكوشي لي دو. غتكوشي لي دو. اول حاجه تخدم بها هنا راه ايجيكتيت حيت غاد الديسك دير اللي عندي. هنا ضروري اول حاجه خاصك دير كلي يو اس بي ولا دير ليكتور اكسترن. هنا هذاك الشيء اللي غايتيليشارجا غيحاول يتكوبا في هذاك الكلي اكسترن. اي حاجه تيليشارجات من السيرفر ديال ابل خاص يتكوباو اكسترن. ما يبغيش في السيستم ديال ابل ما يبغيش يكوبيهم لك انترن. ضروري كيقول لك دير لي شي حاجه اللي نقدر نكوبي فيها اكسترن. كما غتشوف علاش كيكوبي اكسترن. دابا حيت الفورما ديال الفيشي اللي عندنا ديال الماك ماشي هي الفورما ديال لي فيشي اللي عندنا في الويندوز. هذاك الشيء علاش كيقول لك عطيني شي حاجه اكسترن باش يفورماطيها على حسب الفورما ديال الويندوز باش تولي تقرا في الويندوز. كيفورماطي على حسب الفورما ديال الويندوز كيكوبي في هادشي اللي غنتيليشارجيو. اين فوا تبرونشي الكلي يو اس بي اكسترن ولا الديسك دور ديالنا اكسترن اللي غيتكوبا فيه داكشي اللي غيتيليشارجا من السيرفر ديال ابل، دير كوشي هاديك تيليشارجي اي كوشي انستالي ودير سويفون. هادشي اللي كاين. هنا من سال التيليشارجمون عطاك لوتوريزاسيون قالك دخل المود باس. هنا قالك فينا هو الليكتور اللي فيه الويندوز 7. يعني خاصك تبرونشي السي دي ديال الويندوز 7. الا درتي فيشي ايزو راه اللي حطيت تما درت فيشي ايزو هزيتو من بلاصه اخرى وكوبيتو ما كيعرفوش. فهاد لابليكاسيون ديال البوت كام اللي هي كديرها في الريشيرش ديال الاولى كدير بوت كام، خاص ضروري تعرف على السي دي اللي كيكون في في الليكتور ديال الماك انترن. كما غتشوفوا انا نحاول نسد هادشي. مشيت قلبت على السي دي ديال الويندوز 7 وغنجي غنبرونشيه في الماك وكنتسنى هنا. كنحاول نتسنى يطلع. هنا دابا شويه غيطلع لينا الليكتور ما كيتعطل شويه. مني غيطلع لينا الليكتور غنقدروا نكملوا لوبسيون الثانيه. لوبسيون الاولى كما شفتوا غير كيتيليشارجي لي فيشي اللي فيهم لي درايفر وفيهم لي بيلوت ديال الماك ديال ويندوز 7 وكيكوبيهم لينا في اكسترن. كما كتشوفوا راه كوباهم لينا في الديسك ديال اكسترن اللي برونشيت. ولا تقدر دير كلي بحال ليكتور اكسترن بحال كلي. ولا ليطاب الثانيه فيها الانستالاسيون. خاص ضروري دير سي دي. كما شفتوا انا درت سي دي هو طلع لينا السي دي بانني درتو برونشيتو في الماك لداخل. هنا كملت ليطاب الثانيه. هاد ليطاب هادي كتعزل شحال بغيتي يكون البارتيسيون
كتقسم بارتي بحال دابا شحال الويندوز شحال بغيتي يكون فيه، واش بغيتي يكون الويندوز كبير تخلي ليه ليسباس بزاف، ولا تخلي الماك اللي تخلي ليه ليسباس بزاف. هنا كتلعب بهاد ليسباس كيما بغيتي نتا، على حساب نتا الخدمه ديالك كيفاش بغيتي دير لها. بغيتي تخلي النص نص، بغيتي دير الويندوز كتر من الماك، اللي بغيتي داكشي كيبقى على حساب اختيار ديالك. هنا كدير سويفون، كيقسم هنا الديسك ديال على حساب داكشي اللي عطيتيه، كيحاول يكوبي لي فيشي الويندوز. لوبسيون اللي موراها هادي هي لوبسيون ديال من غيطرو ديمارا البيسي وغنبوتيو على الليكتور. ديما كنقول لكم هاد الويندوز 7 اللي غنخدمو في هاد الفيديو هذا ضروري يكون السي دي في الماك، ضروري يكون السي دي كاين في اللابتوب لداخل، حيت الا درتي ليكتور اكسترن يقدر يقرا لك في هاد ليطاب الاولى، ولكن ليطاب ديال الفورماطاج ما غيتقراش لك الليكتور، حيت الماك ما في البوت ما كيعرفش، كيعرف غير لي ليكتور انترن ديالو، ما كيعرفش الليكتور اكسترن. على حساب الا كان عندك شي ليكتور اكسترن ديال الماك يقدر يتقرا لك. كما شفتوا هنا درت ليكتور اكسترن ما طلعش ليا السي دي، درت ليكتور اكسترن ما بغاش يطلع ليا السي دي. غنحيد الليكتور اكسترن وغنبرونشي السي دي ديالنا ديال ويندوز 7، غنبرونشيه في الماك لداخل، غنبرونشيه في الماك في الليكتور ديال الماك انتيغري. ها هو طلع ليا دغيا. هنا من بوتيت بقيت مورك على الت، راه طلع لينا دابا السي دي ديال ويندوز. كليكيت على السي دي، غنتسنى تيطلع تيقرا السي دي. ها هو طلع لينا بوتا لينا على السي دي ديال الويندوز. كما شفتوا هنا تسيليكسيوني لا لونغ. هادشي حالو ساهل بالنسبه للانستالاسيون ديال ويندوز 7، راه بحال كما درت في الفيديوهات الاخرين. هادشي كيتعاود، شي حاجه عاديه. اللي ما فهمش شي حاجه في الانستالاسيون يحاول يرجع للفيديوهات ديال الويندوز 7 الانستالاسيون ديالو، ما غيشوف هاد لي زيتاب هادو اللي درتهم دابا. الا كان حيت انا درتهم جربتهم شويه حيت ديجا درتهم، ما بقاش نعاودهم ديما كيشدو الوقت بزاف. هنا غنتسناو يقرا لينا الديسك دير اللي عندنا. هنا كتسيليكسيوني الفيرسيون اللي بغيتي ديال الويندوز 7، تاكسبت لي كونديسيون سويفون. كتورك على البارتيسيون تاعها. هنا في الفورماطاج كتمشي للبارتيسيون اللي فيها بوت كام، اللي فيها بوت كام، ما تمشيش ديال الويندوز. هذاك ديال الويندوز هي ليكتور الديسك ديال اكسترن اللي درت فيه ليكتور اكسترن اللي فيه لي درايفر. هنا ديما كتمشي كتقرا بوت كام فين كاينه مكتوبه، فيما كتبان بوت كام سوبريميها. شا كيما درت بانت لي بوت كام درت لها سوبريمي. هنا غدير سويفون ما غتبغيش، ما يبغيش يتانستالي، خصك تكرييها. هنا دير نوفو وكريي بارتيسيون عاد دير سويفون، حيت درتي سوبريمي ودرتي سويفون ما غيخدمش لك. كما شفتوا انا درتها بالعاني في الفيديو بحال هكا باش تبان لكم كيفاش دوز. هنا درت كريي، غندير سويفون غتكمل الانستالاسيون عاديه، ما كاين لا مشاكل لا والو. هنا غتسنى تيسالي الانستالاسيون على خاطرها. وديما في الانستالاسيون خاصك تخلي الشارجور مبرونشي، واخا يكون البيسي مشارجي ما حاول ما تريسكيش باش ما يتضربش لك الديسك دور وما تلقاش مشاكل في الانستالاسيون، حيت الا مشات تبلوكا لك ولا شي حاجه خاصك تعاود داكشي من الازيرو، تعاود انستالي شحال من حاجه. هنا كما شفتوا كملات الانستالاسيون نورمال ديال ويندوز 7 عاديه. اللي ما فهمش كما كنعاود لكم، اللي فهمش الانستالاسيون ديال ويندوز 7 يرجع للفيديوهات. هنا دخلت للديسك ديال اكسترن اللي فيه لي درايفر اللي خدمته في الاول، دخلت للديسك ديال اكسترن اللي خدينا منه لي درايفر من السيرفر ديال ابل، برونشيتو ودخلت لي دابا باش نانستالي لي درايفر. راه مكتوبه بوت كام، اين فوا كتدخل كتلقى مكتوبه بوت كام، كتورك على تاكزيكوتيها ودير سويفون، كتسنى تي انستالي كاع لي درايفر ديال الماك اللي تيليشارجينا من السيرفر ديال ابل، لي درايفر ديال هاد البيسي اوريجينال ديالو.
فيها لا سوري، فيها الصوت، فيها كاد جرافيك، فيها لي توش ديال الكلافي، فيها بزاف د الحوايج. حيت واخا يكون عندك هاداك اللوجيسيال ديال درايفر باك سميتو ديال لي درايفر، ما يقدروش يطلعوا لك هادشي اللي طلع لك دابا. هنا ملي انستالينا بوت كام ضروري خاصنا نديرو روديماري البيسي. انا نحاول روديماري البيسي دابا ونشعلو دغيا. في الروديماراج انا روديماري تساليت دابا كما شفتو جرافيك طلعات. ملي كتعرف الجرافيك طلعات كتكون ليماج صغارت لي زيكون كلهم صغار. وهنا كنمشي نورك على ليكون اللي كاينه لتحت، كنورك على البوت كام باش الا بغيت نفيريفي شي حاجه. في هنا بديت كنورك على جربت في الكلافي واش الصوت كيتزاد ما كيتزادش. هنا هذه اللي ما زادتش دابا هنا ديال ليكونومي. الباتري كيعطيك ليطا ديالو تا هو كلشي كاع لي درايفر طلعوا. هنا كتمشي ليكون ديال البوت كام وكتسيكسيوني. هنا كاينه غنمشي للتوش باد باش ناكتيفي الكليك ديال التوش باد. لما اكتيفيتيهاش ما تقدرش تكليكي ديريكتومون وفي هاد ليكون ديال البوت كام كتقدر تسيليكسيوني فيها اش من سيستم بغيتي يولي يطلع لك اوتوماتيك ملي تشعل الماك. اون فوا تشعل واش بغيتي تدخل ديريكتومون للويندوز ولا بغيتي تدخل ديريكتومون للماك. كتسيليكسيونيها في هاد ليكون اللي كاينه لتحت. هنا كيكون النهايه ديال الفيديو ديالنا. اللي عجبو الفيديو دير لينا جيم وشي كومونتير، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.